2000 كريم. لم استمتع. قهوة اختي ولا قهوة خويا؟ حنا لا نخدموا في هذا، راكم تشوفوا الحي. انا jamais خدمت كيما هكا. أعجبني، ولكن شخيرك نصف القاع. ألو. تخونينني يا غوادالوبي. شفت روح الشعر صامت. كاين جديد قريبا في رمضان.